كدوله كمسؤولين اش كانوا يديروا؟ ان جينيراتور دوكسيجين سي با ماشي حاجه كبيره، ماشي حاجه. هادو اللي راهم يجيبهم لي ماشين تاع الاكسجين وكاع ماهيش سي با اون تكنولوجي دو بوينت. ما قلنا لكم جيبوا لنا بيغاسوس هذاك اللوجيسيال تاع التجسس، قلنا لكم جيبوا لنا غير الاكسجين. دايور ديجا الحاجه اللي ما تدخلش في العقل، علاش نو زوبيتو يسون با ايكيبي؟ علاش المستشفيات تاعنا ما فيهمش ان جينيراتور دوكسيجين؟ علاش باغ لو بي اش تاعنا مؤسسه قد عزرين في بلعباس ما فيهاش ان جينيراتور دوكسيجين؟ علاش يسون با ايكيبي دي الديبار؟ بوركوا اون نونتيسيب با؟ علاش رانا قاعدين في لا بوليتيك تاع لو بومبيي تاع تعطي قتالين نبداو نتجاراو؟ اي لو رول دو ليتا، لو رول دو ليتا اي دي زون دافير كبار اللي يقدروا يديروا لوبينغ. حنا كمجتمع مدني مثلا في بلعباس راه عندنا دراهم، قلنا رانا لايمين وكاينين ناس محسنين ربي يجازيهم اللي يقدروا يشروا ان جينيراتور دوكسيجين. اليوم كنت نهضر مع كسموها المهم ليسونسيال عندنا ديبو تاع في بلعباس سلوي كي ايكيبي تاع اقبوب جايه وتيزي وزويتو. هذا كانوا عندنا 4 جينيراتور حطوهم تاع 60 لي. كنا غادي نقول عندنا دراهم كاينين المحسنين اللي واجدين باش يشروا وما لقيناهمش. هنا لو رول دو ليتا، لو رول تاع دوله قويه، لو رول تاع دي زون دافير اللي عايشين اللي يخدموا في الخارج وكاع لي سون بويسون اون ترافاي دو لوبيينغ. يجيبوا ماريكان مثلا مي كاينين برومونك تاع لي ماسك ولي جال وكاع، طياره نزلت ديستيني من لاشين ديستيني لباري داوها لي زاميريكان، قال خي حنا نخلصوا فلوس ندوها بور نوتر بوبل. سي اون تروف با نوتر ايطا في هذا الوقت وين غادي تلقوها؟ وين تلقوها؟ حنا كمجتمع مدني وين نعرف انا امبورتاتور تاع هذا لي جينيراتور؟ وين نعرفوه معنا؟ وين نعرف انا ان فورنيسور؟ وين نعرف انا مجتمع مدني؟ وين نعرف؟ جيبوا لنا قال حنا معليش نديروا كوليكت حنا نخلصوا، ديروا لنا وحدين قال ان فورنيسور ولا ان فورنيسور ايتاتيك ولا ناخذوا نكوموندو عليه. مي لو رول دو ليتا وجد لنا ديجا الماتيريال 4 موا ما شفناش دي زيميسيون. يا عجبك 4 موا نشوفوا في الجي تي، نشوفوا قائد الاركان ولا جو سي با كون، نشوفوا عسكر يقبل في التراب. حنا رانا في الحرب، رانا في حرب. الو كو نورمالمون الجي تي il doit commencer par la situation sanitaire. تبدا لي بالعسكر على انا راني في الحرب. رانا حرب افيك كوفيد. نورمالمون لي ايرو دركا سي لي ميدسان. اون بير دي ميدسان تديروا عليهم ميم با 30 سكوند في الجي تي الو كي سون راهم سي دي ايرو. هادو راهم يموتوا لنا. ان بروفيسور يموت لك، هذا اللي كان ديريكتور تاع سي اش يو ولا جو سي با، هذا مسكين اللي توفى دانييرمون. وحنا لا في الجي تي نورمال. الجي تي يوريك ليبيا. كاسكو جوني افوتر انا في ليبيا؟ كاسكو جوني افوتر انا في ليبيا؟ اش دخلني انا داروا غوفرنمون ولا يديروا انتخابات؟ كاسكو جوني افوتر؟ كاينه اون سيلول دو كريز. راه كاينين الناس تموت. بالعباس ماتوا لنا 10 البارح مونك دوكسيجين. 10 ماتوا البارح 10 باسكو كان ان مونك دوكسيجين. عيب وعار الناس تموت لنا ما كاش الاكسجين. عيب سي تري غراف. Je sais que aucun système de santé peut faire face à cette pandémie. On le sait très bien. Mais le problème حنا عندنا c'est pas le manque de lits ولا الحمد لله كاينين ما راهمش كاينين بزاف راهم في لاغيا. باسكو ماتنون تقدر تكون بلوس. كاين بروبليم تاع الاكسجين. تاع الاكسجين خي ما كاينش الاكسجين. ما عيب ان جينيراتور دوكسيجين ما نعرفوش وين نشروه. هذا مكان. دونك نورمالمون 4 mois باش بور سونسيبيليزي لي جون باش يروحوا يديروا الفاكسان باش نحسوا الناس نديروا دي سيلول دو كريز. حنا النشره تبدا لنا بنيمبورت كوا الو كو نورمالمون سي تو لي ديبا ماتنون يكونوا على الكوفيد. كاع لي بلاطو تيلي خرجوا دي زيبيديميولوج يهضروا لك على الكوفيد. كاع خرجوا علماء يهضروا واحد اخرين بور نو راسوري باش نديروا الفاكسان. حنا درناه بعد قال لك خلصونا. يخلصوني باش ندير انا فاكسان، يخلصونا باش نقولوا الناس روح دير فاكسان. انا درت فاكسان وديت ما وديت با، يخلصوني باش نديرهم. يخلصوني يا وجوه البخس اللي راكم تكذبوا على الناس. حنا بور راسوري لي جون سي با نوتر رول. حنا مواطنين كيفنا كيف الناس، ما نعرفوش من شو هادو. معليش كمجتمع مدني قال كاين ان فورنيسور ليطا بقوتها وبعلاقاتها تاخذ قال لاشين راه كاينه اون تري غروند دوموند على لي جينيراتور دوكسيجين. سي نورمال مي سي لا وين نعرفوا القوه تاع بلادنا. هنا نعرفوا القوه تاع بلادنا. قال انا غادي نجيب لبلادي. قال نجيب سي فري كاينين دي دوز تاع الفاكسين اللي راهم يجوا. Ça, c'est une bonne chose. Mais la campagne de sensibilisation, on est très en retard. On a eu 4 mois de tranquillité. On va ça, on est vraiment en guerre contre le virus. حرب كبيرة. Donc كل الجهود الآن تركز
على محاربة كوفيد. Tout. Et un message aussi aux médecins et aux infirmiers, aux personnels médical et paramédical. على بالي باللي سي با ايفيدون، والله لا رانا حاسين نعاونكم. شفت انا جي بيردو ان امي موا، توفى لي صاحبي يا 2 جور ولا 3 جور، توفى لي ان امي تري بروش، و سيتي شيخ تاعي هو اللي علمني التياتر، الله يرحمه حسن عسوس. شوي بارتي فوار لوبيتال، رحنا شفنا لوبيتال، شفنا المستشفى. كاين ان بيرسونيل كي غالير، راه يعانيو. جو سي بلي كاينين واحد اللي في البريفي وكاع راهم يخافوا، يقول لك انا ما نخدمش كاين دا كونجي. سي با دي تو المومون. جو سي بلي سي با ايفيدون، والله سي اون ايتي فورمي، سي اون ايتي فورمي باغ اكزومبل قال هادو لي بروميي سيكور ولا، والله اون سو بورت فولونتير، مي ما نعرفوش، اون سي با كومون فير. سي ان ترافاي دو بروفيسيونيل، هذا عمل تاع ناس محترفين. S'il vous plaît, s'il vous plaît, je sais que vous avez des proches, vous avez des familles, vous avez des enfants, mais on est en période de crise. Chaque médecin, chaque infirmier, li يقدر يدير حاجة ويعاون، il faut pas qu'il reste chez lui. On est en guerre. C'est comme si un soldat يصدموا علينا يخبي سلاحه في الدار ويدري. هذا سي ان لاش. هذا سي ان لاش. هذا سي ان لاش. دونك فوالا احنا في بالعباس. بالعباس كاين محسن. دوما اون فا كونفيرمي، مانيش باغي نهضروا قبل ما تكونفيرما. حنا اون سونسيبيليزي لي جون، لقيناهم ديجا مواجدين قبل ما نقولوا لهم، لقيناهم مواجدين وربي كتر خيرهم. لانه هذه كي تجيب ان جينيراتور دوكسيجين ولا تجيب اباري هذاك ان كونسونطراتور دوكسيجين الواحد ولا، ربي يقول لك من احيا نفسا كانما احيا الناس جميعا. سا سي فو سوفي دي في. الناس اللي راهي تصدق، هذه صدقه جاريه، راكم تسلكوا دي في. اي سا عند ربي ما يغفرها لكمش، من احيا نفسا كانما احيا الناس جميعا. دونك سي سا سي ان غالبول على l'incompétence. Ce qui me tue, سبب بلادنا سي l'incompétence. ما كاش الكفاءة. سي سا الفري بروبليم. اي اون انتيسيب با. عمرنا ما درنا، عندنا لجنة استشرافية قال نديروا واش غادي يقدر يصرى في المستقبل. 4 موا على بالكم اللي غادي تجينا الكاتريام فال. شا دخلني انا في لي زوتر بيي افيك تو مي ريسك، تو لي زوتر بيي كاع نحترموهم وجوارينا، يا با دو سوسي، تو الموند اون لي زام، اون لي ادور، يا با دو سوسي، نعاونوهم كي نقدروا نعاونوا، يا با دو سوسي. مي ميتنون يا نو سيتويان اللي راهم يعانيو، صاي راهم نو بروش راهم يعانيو، لي بروش تاعنا راهم يعانيو. اون بير دي زامي، دي فرير، دي كوليغ، بيرسونيل ميديكال، ناس تموت لنا. دونك فوالا. زيد اون بلوس